لو انت مقتنع ان الرينو 14 جهاز جديد اقفل الفيديو دلوقتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم عمر مدكور من قناة مدكور تك. النهارده جاي اكلمكم عن موبايل جديد من اوبو، وهو بمعنى اصح موبايلين في واحد، لان اللي هتكلم عليه اوبو رينو 14 اللي حرفيا نازل بمواصفات رينو 13 اللي نزل من فترة، بس اوبو قررت تنزل نفس الجهاز تاني باسمي. طب يا عم مدكور ليه؟ بص يا صاحبي، الشركات دايما بتحب تنزل جيل جديد كل سنة، حتى لو هو نفس الموبايل، يغيروا الاسم، يحطوا عليه رقم زيادة عشان الناس تفتكر ان ده جديد. بس بصراحة لما تبص للمواصفات هتلاقي ان الرينو 14 هو الرينو 13. بس خلينا ناخد جولة كده في المواصفات ونقول الكلام من أوله. بس قبل ما نبدأ صلي على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام، حط لايك للفيديو واشتراك في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصل لك كل جديد. يلا بينا نبدأ. أول حاجة الخامات، بيجي من ظهر من الإزاز وفريم من الألمونيوم، وده بيدي إحساس في الإيد بريميوم كده، تحس إنك ماسك موبايل فعلا مش بلاستيك زي أجهزة تانية. وكمان مقاوم للمية وغبار بمعيار اي بي 68 واي بي 69، يعني لو وقع منك في حمام سباحة ولا حاجة هتطلعه وتكمل تصوير عادي. بس نصيحة مني، ما تغمروش في المية وتقول لي مذكور قال لي. تاني حاجة الشاشة، بيجي بشاشة أموليد بحجم 6.59 بوصة بدقة فول اتش دي بلس، معدل تحديث 120 هرتز، وبيجي بكثافة بكسلات 460 بكسل لكل انش، وبيجي بسطوع 1200 شمعة، يعني لو انت بتستخدمه في الشمس هتشوفه بوضوح. وشاشة بتدعم اتش دي ار 10 بلس، يعني لو بتتفرج على نتفليكس او يوتيوب هتاخد تجربة مشاهدة ممتازة. وكالعادة في طبقة حماية كريستال شيلد جلاس عشان تحمي الشاشة من الخدوش والصدمات. تالت حاجة معانا الأداء، بمعالج ميديا تك دايمنستي 8350 4 نانومتر، يعني حرارة أقل واستهلاك بطارية أقل، وده نفس المعالج اللي موجود في الرينو 13. شُفت بقى اللي أنا باكلمك فيه، نفس المعالج اللي موجود في الرينو 6. فخلّينا نكمّل الآخر بس. الرينو 14 نازل بنسختين، 256 جيجا مع 12 جيجا رام، أو 512 أو حتى 1 تيرا مع 16 جيجا رام. ليه؟ لإن اللي أنا باكلمك فيه دي نسخ الصين، لسه وقت تصوير الفيديو ما كانش اتعلن عنه رسميًا في مصر، لكن هيتعلن عنه الشهر دوّة، مش بعيد ينزل الفيديو في وقت ما يتم الإعلان عن الجهاز. بييجي برام من نوع LPDDR5X، والذاكرة من نوع UFS 3.1، يعني نقل بيانات سريع والتطبيقات تفتح في لحظة. بس خُد بالك ما فيش مكان لكارت ميموري، يعني هتعيش على المساحة اللي أنت اشتريت بيها الموبايل. بييجي بكاميرا أمامية 50 ميجا بكسل بفاصلة عدسة f2.0 تصوير فيديوهات لحد 4K 60 فريم، وكاميرا خلفية 3 عدسات رئيسية 50 ميجا بكسل بفاصلة عدسة f1.8 ومعاها OIS. بييجي كاميرا تانية تيليفوتو 50 ميجا بكسل بفاصلة عدسة f2.8 وتقريب بتقرب لحد 3x زوم حقيقي، ومعاها مثبت بصري. يمكن هنا الفرق بس عن الريل 13 إن هي فيها كاميرا تيليفوتو بتقرب لحد 3.5x حقيقي. بيجي بعدسة تالتة الترا وايد 8 ميجا بكسل، زاوية واسعة للتصوير الجماعي. كل الكاميرات الخلفية بتدعم تصوير فيديوهات بدقة 4K 60 فريم، ومعاهم EIS اللي هو التثبيت الإلكتروني، يعني لو بتصور وأنت بتتحرك الصور هتطلع ثابتة. بيجي بسماعات ستيريو صوت عالي ومجسم، ومفيش منفذ سماعة 3.5 مللي، ودي حاجة خلاص بقت موضة قديمة. وفي NFC دفع إلكتروني، وفي IR بلاستر لو بتحب تتحكم في التكييف أو التلفزيون. وطبعًا بيجيب بصمة تحت الشاشة، وطبعًا تقدر تفتح الموبايل بوشك. في مستشعر تقارب حقيقي مش سوفت وير زي بعض الأجهزة التانية اللي بتهنيك. هنا بقى نقطة الاختلاف، بيجي ببطارية ب6000 ملي أمبير، ودي مفاجأة من أوبو بصراحة، لأن دايمًا بطارياتهم صغيرة، وهتشحنها بشاحن سريع 80 واط، يعني ممكن من 0 ل100% بحوالي ساعة إلا ربع أو نص ساعة. بيجي بألوان أسود وأبيض وأخضر. وبيجي الأسعار بالنسبة لنسخة الصين، إن وقت تسجيل الفيديو ما كانش لسه اتعلن عنه في مصر. بإذن الله أول ما تعلن عنه وأعرف السعر هاكتب لك أسعار في الكومنتات أو في الديسكربشن. نسخة الصين تيجي 256 جيجا زائد 12 جيجا رام ب$390. نسخة ال512 مع 16 جيجا رام بيجي ب$460. نسخة ال1 تيرا مع 16 جيجا رام بتيجي ب$530. طب فين المشكلة؟ بُص بقى، لو معاك رينو 13 ما فيش أي سبب يخلّيك تشتري رينو 14 حرفيًا، لإنه ببساطة نفس الجهاز بالحرف، نفس التصميم، نفس الشاشة، نفس المعالج، نفس الكاميرات، كل حاجة. العيب الكبير لو الجهاز ده نزل مصر بنفس تسعير الناظم اللي لسه نازل، يبقى حقيقي الأسعار بتاعة السوق المصري داخلة في منطقة عبثية. يعني إيه؟ يعني مثلًا لو الرينو 14 دخل في مصر بسعر من 30 ل35 ألف جنيه، طب ما أروح أشتري الجالاكسي اس 23 ألترا أحسن مستعمل، والّا آخد هونر 400 برو أحسن برضه، والّا حتى أوفّر واشتري رينو 13 أصلًا، لإن هو نفس الموبايل. يعني مثلًا لو ممكن الجهاز ده لو نزل في الرينج السعر بتاع الرينو 13 اللي هو 27,000 جنيه، أقول لك ممكن ننزل تشتريه، بحيث إن أنت إيه، مش هتلاقي كده رينو 13 بكترة، أو هو كده مش موجود دلوقتي بكترة، ممكن ساعتها تشتريه، مع إن الرينو 13 هيكون ليها سعره نزل عن ال27 ده الأكيد. ممكن ساعتها تشتري رينو 14 تكسب السنة الزيادة بتاعة التحديث، لكن لو هو نزل بأعلى ما فيش أي سبب يخلّيك تشتريه حرفيًا. ينفع رميل للموبايل دوّة؟ بُص، لو أنت معاك جهاز قديم وعايز موبايل جديد من أوبو بتحب التصميم بتاع الرينو فأوكي، لكن لو أنت فاهم في التكنولوجيا شوية ومش هتلاقي فرق بينه وبين الرينو 13.
ولا هتحس بتغيير يستاهل. نصيحتي ليك ما تشتريش الرينو الجديد اللي هينزل خلال الشهر دوّة، وخلّيك في الرينو 60 اللي قبله وتبقى وفّرت في السعر. ولو ميزانيتك أقل من كده، لو عايز تاخد جهاز أيفون تقدر تشوف الأيفون 13 من الفيديو دوّة، أو الفيديو دوّة للأيفون 11 من هنا برضه. اكتبوا لي رأيكم في الكومنتات، وما تنسوش تصلّوا على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام، حُط لايك واشتراك في القناة وفعّل زر الجرس عشان يوصل لك كل. أنا عمر مدكور من قناة مدكور تك، أشوفك الحلقة الجاية، سلام.